هاي حاليا نصب السيطرة، اني انصب سيطرة بالشارع على مود القي القبض على شخص حاول سرقتي. حلو؟ هاي يلا روح روح. لو منا وكان اسوي سيطرة، دولة ماكو. يلا عيني روح. تفضلوا عيني. سيطرة سيطرة، انا سيطرة. يلا والله عندي تفتيش. والله عيني روحوا، ما مسوي شيء. روحوا روح روح روح. المتهم انه بده تسوي سيطرة وتلقى القبض عليه. هذا جاي يمشي صراحة، يمكن عنده شيء. وقف، خفف خفف، روح، ما عندك شيء خاله. روح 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 خاله، روح روح. هاي السيطرة على مود يشوفون إلا عندك شغلة ولا عندك متهم تلقى القبض عليه، أنت تنصب سيطرة بنفسك. روح، ما عندك شيء، تروح روح روح. هاي الدولة، هاي الدولة. شوف، أنت تنصب سيطرة وأنت تلقى القبض على المتهم.